Donc, بالنسبة للهاندبال, une activité qui fait partie ديال لي سبور كوليكتيف. كرة اليد رياضة من الرياضات الجماعية، إضافة لكرة القدم، كرة السلة، كرة الطائرة. Donc cette année, nous avons l'opportunité de voir trois APS collectifs, à savoir volleyball, basketball et handball. Donc je vais commencer avec un petit historique de handball. فقط واحد النبذة تاريخية على الرياضة، ثقافة عامة باش نكون بليزومون عندنا فكرة على الرياضة اللي غادي نخدمو. دونك النوميناسيون ديالها الا سمعتو البرونسياسيون كتسمى هاندبال. علاش؟ انطلاقا من لا برونسياسيون اللي هي المون، ما كنقولوش هوندبال، ماشي فوتبول باسكيتبول، كنقولو هاندبال انطلاقا من اللغة الألمانية، برونسياسيون قريبا للغة الألمانية. Donc le jeu moderne de handball prend ses ressources au 9e siècle au Danemark sous le nom de handball. Donc الرياضة تقريبا بهذا الشكل المعاصر ديالها عرفات الانبثاق ديالها في القرن التاسع عشر في الدولة ديال الدنمارك، وكانت كتسمى بالهاندبول. اللي خلى هاد الرياضة ولا اللي عطاها لي بيلي ديالها انها تكون على هاد بلوز او موان على هاد القوانين اللي كاينين دابا، هو واحد الاستاذ ديال التربية البدنية في ألمانيا كيتسمى كارل شيلينز، ويلي كونسيديري كوم لو بير دو هاندبال، بحال واحد الاب الروحي ديال الرياضه ديال كره اليد. في الاول كانت الرياضه ديال الهوند كتلعب افيك 11 كونتر 11، يعني 11 كونتر 11 ديال اللعابه، كتلعب اون بلانير على الاكستيريور. دونك تقريبا لي زابيس ولا الرياضات كاملين عبر التاريخ ديالهم كان هناك تطور في القوانين ديالهم، في ليكيبمون ديال لي جوور، في لو نوم ديال لي جوور، في لي سباس ديال التيران، في لي زاربيتر. مع التطور ديال اللعبه مع كيبانو دي كونترانت اخرين سي نورمال. تشوفوا حتى مثلا الكره ديال القدم راه تطور دائما هناك مستجدات في الريغلومون ديال الكره. Dans les années 1960, le handball à 11 est progressivement abandonné au profit du handball à 7, pratiqué dans des gymnases. دونك مرات في الاول 11 على 11، من بعد بدات كتبان الهوند ديال 7 كونتر 7، واحد الوقت بداو كيتلعبوا بجوج اون ميم طون، كاين دي ماتش كيتلعبوا 11 كونتر 11 وكاين دي ماتش 7 كونتر 7. مي في لي زاني 1960 اللي بدات كتبان لو هوند ا 7 بلوس كو لو هوند ا 11، بدات كتنقص شويه لو هاندبال ا 11، ولات كتلعب في دون دي جيمناز، c'est-à-dire dans des salles couvertes, des salles omnisports, يعني des salles couvertes. المهم في التطور ديال الرياضه ديال الهاندبال هي انها تدخل في الالعاب الاولمبيه، وهذا اللي كان في سنه 1972 1972 pour les hommes et 1976 pour les femmes. Donc entre les deux entrées de cette TPS entre les hommes et la femme presque 4 ans. فاش كنقولوا 4 ans في الالعاب الاولمبيه راه دوره واحده، لان الالعاب الاولمبيه كتلعب كل 4 سنوات، وكان متوقع ان هذه السنه تنظم في اليابان، ولكن مع كوفيد 19 تاجلت الالعاب الاولمبيه الصيف المقبل ديال 2021. انا نهضروا على الريغلومون. on va essayer plus ou moins de simplifier le règlement de handball. غادي نهضروا على بزاف ديال القوانين، نهضروا على القوانين اللي غادي نحتاجوهم بزاف sur le champ في لي تيران في لو ميليو سكولير. دونك نهضروا لو تيران، dimension terrain, نهضروا du déroulement de jeu, le rôle des joueurs et leur poste, plus les fautes à ne pas commettre. دونك نبداو. اول حاجه ملعب. دونك الملعب Là, on l'appelle aussi l'aire du jeu. C'est sous forme d'un rectangle de 40 mètres x 20 mètres. Au niveau de l'aire de jeu, on doit parler d'une surface de jeu, les deux surfaces de but, les deux lignes de touche et deux lignes de but. Faites attention, mes élèves, concernant les mots, ce sont très importants de comprendre et de l'apprendre pour nous aider à comprendre plus le règlement. Donc chaque mot est très essentiel. Il y a une différence entre la surface. La surface du jeu, c'est pas la surface du but,
L'aire de jeu, c'est pas la surface de but, ni la surface de but. Ligne de touche, c'est totalement différent de la ligne de but concernant le règlement. Donc après, on va savoir un schéma pour simplifier plus ou moins ces mots techniques. Plus on a le but, ou المرمى, c'est عبارة عن مستطيل فيه 3 أمتار fois 2. Il se place au milieu de la ligne du but. On a la zone de 9 mètres, elle est tracée en pointillé. Donc هذه المنطقة ديال 9 أمتار كترسم بخطوط متقطعة كما عندنا في الملعب ديالنا في المؤسسة. وهي اللي كنعبروا لها على لين دو جو فرون. فاش كنقول لو جو فرون هي الرمية الحرة. لو جو فرون. عندنا لو جي دو 7 متر. Au niveau du terrain, on trouve un petit trait de 7 mètres, une distance de 7 mètres avec la ligne de but, et c'est la zone où on exécute les pénaltys. Il se trouve entre la zone de 9 et 6 mètres, et dernièrement la zone de 6 mètres ou bien la surface du but. Cette surface est réservée pour le gardien du but. يعني منطقة المرمى. Donc هنجيو pour plus d'éclaircissement في هذا الشيما. Donc ردوا البال الله يرضي عليكم. Donc première des choses اللي نهضر عليها أنا l'aire de jeu. L'aire de jeu هو الملعب. عبارة عن مستطيل كامل هذا كيتسمى l'aire de jeu فيه 40 متر في الطول و 20 متر في العرض. مزيان. عندنا لا سيرفاس دو بوت هي هاد البلاصة الزرقاء منطقة المرمى. من هاد لين حتى لهاد المنطقة هادي فيها 6 ديال الأمتار. وعندنا لا زون د 9 متر هي هادي اللي هنا افيك اللي تراسي اون بوانتيي يعني بخطوط متقطعة. هادي منطقة كتسمى منطقة ديال 9 متر. دونك هاد المنطقة الصفراء كاملة اللي عندنا هنا هي لا سيرفاس دو جو. هي البلاصة اللي كنلعبو فيها كتسمى لا سيرفاس. هي هاد البلاصة الصفراء كاملة هنا. دونك لا سيرفاس دو جو تيغال l'aire de jeu moins les surfaces du but. دونك الا بغينا نهضروا لا سيرفاس دو جو المنطقة اللي كنلعبو فيها هي منطقة ديال الملعب كامل ونحيدو منها لي سيرفاس دو بوت. مزيان. دونك عندنا المرمى كي قلنا 3 متر فوا 2 متر. عندنا لو جو هي هادي ديال 7 ديال الامتار. دونك عندنا 6 هنا 7 وهنا 9. دونك هادي من هنا فين كنلعبو لو جي دو 7 متر ولا بينالتي هنا فين كتلعب. عندنا لا لين ميديان اللي قسمينا التيران بالنص. وعندنا لي لين مهمين الله يرضي عليكم. هاد القضيه ديال لي لين ردوا معاهم البال. عندنا لي لين دو توش هما هادو. عندنا لا لين دو توش هنا في لونغور دي تيران. وعندنا ان اوتر لين دو توش هو فهنا. عندنا دو لين دو توش. وعندنا دو لين دو بوت هما هادو اللي مهمين حتى هما. دو لين دو بوت كيتسموا لين دو بوت. لين دو بوت. عندنا لين دو بوت هنا وعندنا لين دو بوت هنا 20 متر اللي فيهم. دوك مهمين هادو لان يعاونونا في رجلهم باش نعرفو كاين ديكا اللي خصنا نستافدو منه. دوك ديغولمون دو جو كيفاش كيدوز المقابله. لو طون دو جو دومي طون دو 30 مينوت. دونك لو جو كيتلعب المقابله جوج ديال الاشواط كل شوط فيه 30 دقيقه بيناتهم واحد اون بتيت بوز دو 2 مينوت ديال 10 ديال الدقائق. دونك اول حاجه اللي نهضروا عليها لا غوميزون جو كيفاش كيبدا اللعب عندنا. Donc au début de match, la balle est mise en jeu depuis la ligne médiane à condition que tous les joueurs se situent devant la ligne dans ce propre camp. أول حاجة غنبداو المقابلة. اللعابة غيكونوا عندنا في الوسط غيكونوا عندنا في التيران. دوك اللي عندهم بوزيسيون د لا بال اللي غيبداو الكرة هما الأولين ليكيب اللي عندهم بوزيسيون د لا بال. واحد اللاعب اللي يكون عنده البالون خصو ضروري يحط واحد الرجل في لا لين ميديان ديك لا لين اللي قاسمة نص ديال التيران. واللعابة اللي معاه يكونوا كلهم معاه في ديك لازون. ما يكونوش واحد في لازون الاخرى ديال ليكيب الاخرى. لا في لازون ديالنا حنا غنبداو. دونك كتكون في لازون ديالنا. كنتسناو السيفلي ديال الاربيط كيعطينا لو سينيال وكنبداو لو جو. نفس القضيه بالنسبه للتماركه شي بيت. دونك اين فوا شي بيت اكوردي كيتسجل شي هدف نفس القضيه كنمشيو لا لي ميديان. اللعابه ديالنا كلهم كيكونوا في نص التيران ديالنا. كنتسناو السيفلي ديال الاربيط عاد اون جو لا غوميز اون جو ديالنا. اين فوا لا بال une fois la balle sort de la ligne de touche. Donc ردوا البال هنا مزيان. une fois la balle خرجت لينا من لا لين ديال التوش خط ديال التماس ليكيب الاخرى كتلعب لينا جو بحال دابا حنا خرجنا كره التوش. ليكيب الاخرى غتلعب غوميز اون جو ا كونديسيون دو ميتر ان بي سور لا لين. غتلعب بلاصه ملي خرجت الكره شرط ان ضروري اللاعب يحط رجليه
واحد الرجل على الاقل، واحد الرجل يحطها فوق لا لين دو توش، ضروري يحط رجليه فوق لا لين. دونك هذه خاصيه في الرياضه ديال كره اليد عكس الرياضات الاخرين. خصنا ضروري نحطوا رجلينا فوق الخط ونتسناو السيفلي ديال الاربيط. سي ان ديفونسور، الا كان واحد مدافع خرج البالون ديغيير لا لين دو بوت، دونك ردوا البال لا لين دو بوت، هنا هضرنا على لين دو توش، هنا لا لين دو بوت، ليكيب اتاكونت جو ان جي دو كوان. دونك الا كان واحد المدافع خرج البالون ديغيير لا لين دو بوت، ليكيب اتاكونت، ليكيب اللي في الهجوم كتلعب جي دو كوان، كتلعبوا من القد ديال التيران، كيتسمى جي دو كوان، بحال نقولوا بلوز او موان كورنين في الفوت. الا كنا نقولوا كورنين في كره القدم في الفوتبول كيتسمى جي دو كوان عندنا في هون. دابا المهم عندنا شنو هو الفرق اللي عندنا مع هاد الاولى الثانيه، شنو هو دابا اللي هما بيناتهم. الا كان واحد المهاجم ولا حارس المرمى قاص البالون قبل ما تخرج مورا الخط ديال المرمى لا لين دو بوت، الغارديان ريكوبير لا بال اي لو مي اون جو. الحارس المرمى هو اللي كيشد البالون وكيدخل لا سيرفاس بي ديالو كيدير لا غوميز اون جو، ما كيلعبوش جي دو كوان. مفهوم؟ يعني مهاجم ضرب كره، حارس المرمى خرج الكره مورا لا لين دو بوت ديالو، مورا لا لين دو بوت ديالو هو اللي كيلعب الكره، ما كيعطيش جو دو كوان ليكيب ادفيرس. باغ كونطخ سي لا بال توشي لو غارديان، بالون الى غارديان خرج البالون وخرجت في لا لين دو توش، ليكيب الاخرى كتلعب لا توش، ماشي الغارديان اللي كيعاود يلعب. دونك هنا كاينه لا ديفيرونس واش البالون خرجت في لا لين دو توش ولا خرجت في لا لين دو بوت. من بعد راه درت واحد الشيما بور سامبليفي بلوس لي شوز. دونك فوالا هادي هي الشيما. دونك حاولت ندير ان بتي شيما ما كثرش لي جوار بزاف، راه من بعد نهضروا على العدد ديال اللعابه. دونك مثلا هذا مهاجم، هذا الخضر مهاجم، هذا ديفونسور، وهذا غارديان ديال هاد ليكيب هادي مارون، هادو نقولوا بلوز او موان فير. دونك الحاله الاولى مثلا هذا المهاجم ضرب الكره، الغارديان خرجها في هاد لا لين دو بوت، خرجها هنا لا لين دو بوت. دونك الحارس المرمى غتكون عنده البالون هو، وغادي يدخل هاد لا سيرفاس دو بوت ديالو وغادي يلعب روميز جو، غيلعب لو جو عادي. الحاله الثانيه الا ضرب كره دار ان تيغ، غارديان ديفي لا بال فيغ لا لين دو توش، خرجت لهاد الخط ديال التوش لا لين دو توش، هاد ليكيب هي اللي غتلعب عاوتاني كره من هاد البلاصه، تحط اللاعب خصو ضروري يحط رجليه فوق لا لين ويلعب لا غوميزون جو. دونك هادي بالنسبه لحارس المرمى مع المهاجم. دابا نهضروا المهاجم مع المدافع. هذا كان غيدير ان بتي تيغ، جا ديفونسور قدامو ديفيال لا لين، جات فهاد لا لين دو بوت هنا. دونك هاد ليكيب فيغ غيجي لهاد البلاصه هادي بالضبط، غيحط رجليه فوق هاد فين كيتلاقى هاد الخط ديال لا لين دو توش مع لا لين دو بوت، غيحط رجليه هنا ان سول بيي وغيلعب لا غوميزون جو. الحاله الاخيره ضرب مهاجم كره ديفيا ديفونسور ولا حيده، مشات لا لين دو توش، غيجي هاد اللاعب لا لين دو توش غيحط رجليه فوق لا لين دو توش ويلعب لا غوميزون جو. دوك هادو هما الحالات اللي عندنا بشكل مبسط. هنا غنهضروا لي غول دو جوار، ادوار ديال اللاعبين وحتى نهضروا على لي بوست ديالهم. دونك نو زافون ماكسيموم 7 ديال اللعابه، عندنا حد اقصى 7 ديال اللعابه يتكون من حارس مرمى زائد 6 جوار دو شون، حارس مرمى بالاضافه الى 6 لاعبين ديال الملعب. نهضروا دابا على لي بروبريتي بلوز او موان ولا لي سبيسيفيسيتي ديال شاك joueur en général et le gardien de but. Donc le gardien est le seul joueur qui a permis d'entrer dans la surface de but. هذه منطقة محظورة على جميع اللعابة باستثناء حارس المرمى. دونك كل فريق عنده منطقة ديال المرمى ديالو، الحارس الوحيد هو اللي عنده الحق انه يدخل ليها. لي joueurs de champ n'ont pas le droit d'entrer. دونك هنا باش نشرحوا، اللعابة ما عندهمش الحق يدخلوا لا سيرفاس دو بوت نهائيا ومطلقا، ميم يقيسوا الخط. دونك الا كان لو جو ملعوب وقاس اللعاب قاس الخط ديال لا سيرفاس دو بوت، كيتعتبر دخل غير يقيسها، لان لا لين كي ديليميت اون زون il fait partie de cette zone. يعني واحد لا لين كتحدد لينا واحد المنطقه، راه ديك لا لين جزء من ديك المنطقه. دونك الا دخل لها اللعاب راه فوت. دونك ما غاديش ندخلوا في لي طاي بزاف، لان الا ما كانتش الكره بعيده يقدر اللاعب يدخل واش كونسيون ما كونسيون. دونك حنا باش نبسطوا الامور علينا غنقولوا اللعابه في كوتي سكولير بلوز او موان، اللعابه ما عندهمش حق يدخلوا لهاد لا زون هادي
ديال لا سيرفاس دو بيت. مفهومه؟ شريطه ان اللعاب بغى يتيري يقدر ينقز قبل ما يقيس هاد لا لين، قبل ما يقيس لا لين ديال المرمى، ينقز يدير ان تيغ، يعني يطلق البالون من يديه ويهبط ديك سات لا سيرفاس دو بيت. الا كان بيت راه يتسمى بيت اكوردي، هذا هدف مسجل ومقبول. ضيعه راه ضيعه، ولكن خصو ينقز قبل لا لين، قبل لا سيرفاس دو بيت، ما يخصوش يقص الخط، ينقز يطلق البالون من يديه عاد يهبط سون كان بروبليم. بالنسبه للمدافع ما عندوش الحق يرد الكره الحارس ديال المرمى الا كان هذا الاخير، يعني حارس المرمى كاين في لا سيرفاس دو بيت، دونك ممنوع ان الحارس يرد الكره، المدافع يرد الكره للحارس المرمى ديالو الا كان الحارس كاين في هذه المنطقه ديال المرمى. الا خرج الحارس من المنطقه ديال المرمى كيولي بحالو بحال اي لاعب، ممكن يلعبوا معاه لي زوطخ جوور سون اوكان بروبليم فاسيلمون. كذلك عندنا واحد الشرط هنا، هو ان هذا الحارس فاش يريكوبير لا بال ما يرجعش بها لا سيرفاس دو بيت ديالو. بحال دابا خرج من لا سيرفاس بلا بالون بلا والو، عطاه ليه صاحبو، الا رجع بها لا سيرفاس دو بيت فوت. عندنا الحارس المرمى يقدر يتصدى الكره باي جزء من الجسم ديالو الا كان في لا سيرفاس دو بيت، رجليه، لي بي ديالو، لي جونو، لا طيط ديالو، كيلكو سوا هاد لا بارتي دو كور. اللعابه ما خصهمش يقيسوا الكره بلي مومبر انفيريور، يعني بالاعضاء السفلى ديالهم، خصوصا تحت الركبه، من الركبه لتحت اللاعب ما عندوش الحق يقيس الكره، باستثناء الا قاستو لا بال انكونسيامون ولا انتونسيلمون. انكونسيامون يعني انكونسيامون ما عندوش نيه انه يقيسها، قاستو لا بال سواء مهاجم قاسو سواء كره قاستو عن غير قصد. لو جوور ne peut pas garder la balle plus de 3 secondes، اللاعب ما يقدرش يشد لا بال اكثر من 3 ثواني بلا ما يبقى يدربلي بها. ولو جوور ما يقدرش يدير 3 ديال الخطوات بلا ما يدربلي. دونك هادو بشكل مبسط بلا ما ندخلو في لي ديتاي بزاف ديال لي 3 با. دونك لي بوست حاولت انني نهضر على لي بوست ديال لي جوور باش بليزيو ما تكون عندنا اون اورغانيزاسيون كوليكتيف او كور او دورون لي ماتش. دونك حاولت ندير اون اتاك اون ديفونس، رغم ان البوزيسيون ديال لي جوور عنده علاقه حتى بالتكتيك، واش لاعبين 6-0 ست هاد اللعابه كلهم في المنطقه، واش لاعبين 5-1 ولا لاعبين 3-2، سا ديبون لي تاكتيك ديالنا. ولكن اون جينيرال غنلقاو اللعابه ديالنا بحال هكذا اون اتاك. عندنا هاد اللاعب كيتسمى دومي سونتر اللي كيكون في الجنب ديالو كيتسمى غير دروا، هنا غير غوش، قدامو بيفو كيكون غالبا بين هاد المنطقه ديال 6 و9 ديال الامتار. وعندنا لي غوش كيكون في الطرف الايسر، وعندنا لي دروا في الطرف الايمن. دونك عندنا دومي سونتر بلوز او موان هو لو غوليور دو جو ولا ديستريبيتور ولا كيفرق لي بار بليس لو كومبينيزون اللي غيدارون. نفس الامر هنا، عندنا الي غوش هنا في المنطقه الدفاعيه في لا ديفونس، هنا عندنا الي غوش اريير دروا، بيفو كيولي في هذه المنطقه الدفاعيه، عندنا لاغيير دروا ولي لي دروا. وهنا بلاصه دومي سونتر هنا كيولي اسم اخر كيسمى اريير سونتر، هذا كيتسمى اريير سونتر. دونك راه تقريبا نفس الاسماء باستثناء هنا كيكون اريير سونتر وهنا كيتسمى دومي سونتر. دونك بالنسبه لي شونجمون عندنا، في لو جو ديالنا كيكون لي شونجمون ليبر، عندنا التغيير ديال اللعابه كيكون بصفه حره، يقدروا اللعابه يدخلوا سون كان بروبليم، باين يتسناو سينيال ديال الاربيط بدون واحد العدد محدد ديال التغييرات، باستثناء واحد الحاجه اللي مهمه هما خصهم يحترموا هاد لا زون دو رومبلاسمون. دونك اللاعب ماشي يدخل في اي منطقه بغا، لا هاد الفريق بحال اللي هنا خصو يدخل من هنا، هاد الفريق خصو يدخل من هنا، دونك ضروري خصهم يدخلوا من هاد البلايص هادو. سينو الا درت شي فوت سواء داك اللاعب اللي يدخل ولا اللي خرج، راه الاربيتر كيسوكسيوني ب 2 مينوت. لي فوت انو با كوميتر، دونك شنو هما التغييرات، شنو هما الاخطاء اللي ما خصناش نديرو. دونك اول حاجه الى انتردي داغاشي لو بالون او دو لو فرابي دون سي مان. دونك اللاعب ما عندوش الحق يحيد البالون من يد لاعب اخر، يعني يحيد البالون من يدو والله يضربها ليه وهو شادها المنافس في اليد ديالو، انه يجي قدام لو الشومان ديالو سواء بايديه
سوا بلي بغا الدروع ديالو ولا يديه ولا رجليه ولا انه يدفعو، دونك ما عندوش الحق، ما عندوش الحق انه يجرو ولا لو سانتور يعني يشدو كامل هكذا يدير لا سونتور، ولا انه يدفعو، ولا لاعب غادي كيجري ويجي سوا يتلاح عليه يعني بلا كورس يجي قدامه، ولا اون سو طون يجي قدامه اون سو طون. انا un petit remarque, tu peux gêner ton adversaire sans le retenir ni le frapper ni le pousser. يعني تقدر انك ديرونجي لادفيرسير ديالك باستثناء انك ما عندكش الحق انك تشدو، ولا ولكن تقدر تجيني تجي قدامه ما تخليش يشوف البالون، ما تقدرش تخليه انه يشوف لو بيت ديالو، ممكن. Donc un petit pause avec الأذان. دونك باش نكملوا ليكزيكسيون ديال لي فوت. دونك قلنا تقدر اللاعب تجيني تجي قدامه، ما تخليش انه يجي قدام لادفيرسير، تجي قدامه ما تخليش يتيري، ما تخليش تكون لا في ديالو قدامه بلا انني نجبدو بلا ما ندفعو بلا ما نضربو. دونك هنا الا درت لا فوت ليكزيكسيون ديال لا فوت، دونك هنا شي حوايج مهمين عرض عليكم. دونك اول حاجه لا فوت سو جو لوندغوا او فوزافي كومي لا فوت. دونك عندنا في الهوند فين دار الخطا، فين كنلعبو داخل رقعه الملعب ماشي على برا. دونك الهوند بحال الشكل ديال كره القدم، الفوت دار وسط التيران كيتلعب وسط التيران. با كونطخ كره السله لي فوت كيداروا لينا برا ديال الملعب ماشي في الداخل ديالهم. الهوند لا، بلاصه فين دار لا فوت فين كيتلعب، وخص اللعاب بحال دابا حنا عندنا دارت علينا لا فوت شدنا بوزيسيون د لابار، دونك لو ديفونسور تكون بينو وبينو 3 ديال الامتار. السيفلي نطلق بالون ميديا ديك الساعه يجي عندي ماشي مشكل، ولكن خص لو مومون فاش كتلعب لا فوت تكون لا ديسونس بين لي ديفونسور لي زاتاكون 3 متر. مهمه هاد القضيه دي، لا ديسونس ديال 3 متر بين اللعاب اللي غيديروا لا فوت و لي زادفيرسير. الخطا الا دار بالمنطقه ديال 6 الامتار و 9 متر، الا كان الخطا دار بين 6 و 9 متر، لو جي فرون الرميه الحره كتلعب ديغيير مورا المنطقه ديال 9 متر، واللعابه بحال دابا مثلا لي زاتاكون كاملين كيخرجوا برا ديال المنطقه ديال 9 متر، و لي ديفونسور كيكونوا على المنطقه ديال 6 ديال الامتار باش تبقى ديما لا ديسونس ديال 3 متر. غنهضروا بشويه على بينالتي. دونك الا كان واحد بحال اتاكون طالع غير ماركي و لي ديفونسور جا قدامه، يعني كانت واحد الفرصه سانحه للتسجيل وجا قدامه داك الديفونسور كتعطى بينالتي. ولا مثلا انا مهاجم، المدافع المو جيني وهو حط لا لين ديالو، حط رجليه لو بي ديالو فوق لا زون ديال 6 متر، هنا حتى هي كتعطى بينالتي.